اهلا كبيده ديولي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، اموركم طيبة ان شاء الله. توحشتكم، توحشت نصور لكم، توحشت نهضر معاكم. غبرت البنات، شحال ما بقيت صورت لكم شي حاجة وشحال ما بقيت حطيت لكم شي فيديو بحال هكا على اليوتيوب. قلت ضروري نرجع واخا نحط لكم غير شي فيديو بحال هكا خفيف ظريف فيه البنات مشتريات غادي يعجبوكم بزاف. بقوا معايا حتى الاخر. الا كنتي اختي اول مرة غتشوفي القناة ديالي، ما تبخليش عليا بالضغط على زر الاشتراك وعلى الجرس باش هكا يبقى يوصلك ديما ان شاء الله الجديد ديال فيديوهاتي. ونقول لكم نبداو على بركة الله. البنات، اليوم الروتين تحفيزي واحد شويه، نبدلو بحال هكا الديكور ديال بيت النعاس. ضربت لي واحد التخميله اللي خفيفة باش بحال هكا البنات مرة مرة تندير بحال هكا هاد التخميله اللي تتكون خفيفة بحال هكا باش ما يبقاش يتجمع داكشي بزاف. نهار نبغي نخملو غتجيني صعيبة القضية. المهم البنات، بدلت غير الفراش، مسحت هنايا الغبره، غادا ندوز ان شاء الله l'aspirateur وتجفيفه بحال هكا خفيفة. صافي البنات، ومن بعد فانا غادا نكون ساليت. يعني مرة مرة البنات خطفوا شي خطيفه تكون بحال هكا خفيفة باش كيف ما قلت لكم ما يتجمعش عليكم الشقة بزاف. نهار تبغيو تخملوا ولا نهار تبغيو تنظفوا شي بلاصة كتوحلوا فيها وتجيكم صعيبه، وحتى بحال هكا الغبرة الى تراكمات ولا شي حاجة فهي تتولي صعيب باش انك تمسحيها. ايوا واش غنديروا البنات؟ الغبرة ضروري منها، ما تنعرفش انا بعدا منين تدخل ليا، سبحان الله العظيم. تنسد شراجم، تندير كلشي، ولكن تلقاها ضروري تلقاها. المهم البنات، كنحاول نقاد هاد الطبيله هادي اللي حدا le lit ديالي. هاد الطبيله كنت درتها غير بصراحة غير مؤقتا، ولكن عجباتني وارتاحيت فيها. تجيني كبيره، تتهز ليا البنات شحال من حاجة تنحطها فوق منها. المهم البنات، المهم هاد الساعة راني باقا ما ساخياش بيها. ان شاء الله شي نهار فانا غادا نبدلها وغادا ندير une commode بحال هكا ولا table de nuit غنديرها ان شاء الله تما. صافي البنات، هنايا كنت ساليت البيت، صافي مسحت وهذا بقات غندوز غير l'aspirateur دغيا. وهنا البنات بغيت نشارك معكم هذا المعطر هذا اللي تناخذو من بيم، هاد l'arôme هادي تاع العنبر. vraiment البنات غزاله بزاف، تتعجبني انا شخصيا تتعجبني، وريحتها تتبقى مده طويله. يعني البنات غير خذوها بعينكم مغمضين. غير هو كيف ما قلت البنات على الانستغرام، déjà كنت شاركتها معاهم، قلت لهم ما ترشوش منها بزاف بزاف، يعني رشوا غير شيشات خفاف. وهنا البنات غادا ندوز باش غنشارك معكم المشتريات ديال شيئين. وهنا فانا غنجاوبكم على واحد السؤال اللي تيطرح عليا بزاف، فين ما تنحط شي حاجة ديال شيئين تتقولوا لي واش رجعات شيئين، واش انت اللي تتكوموندي؟ البنات، انا ماشي اللي انا اللي تنكوموندي، تتكلف ليا واحد البنت اللي تجيب من شيئين في فرنسا. نتمنى ان شاء الله ترجع باش نوليو حتى حنا نكومونديو، vraiment كنحتاجو منها بزاف ديال الحوايج. انا بعدا les articles ديالها تيحمقوني. خديت البنات هذوك les faux livres. المهم غنحاول نخلي لكم الكود ديال chaque article في بحال هكا غادي يبان لكم. الا عجبكم شي article غديروا ليه screen وتدخلوا هذاك le code في recherche في شي ان غادي يطلع لكم هاد l'article. المهم البنات، خديت هاد les fleurs sèches بحال هكا. هادو البنات راه je crois حقيقيين حيت تيتفرتو وتتحسي بهم، يعني راه طبيعيين وناشفين. صافي البنات، خديت هاد les fleurs هادو تاع القطن. vraiment تيحمقني هاد style هذا و surtout les couleurs ديالو جاوني غادي يجيوني مع ال séjour ديالي. خديت البنات هاد البلاطو اللي en plastique تيجي هكا en blanc. وخديت البنات هاد diffuseur هذا، الريحة ديالو رائعه. خديت البنات هاد بحال التسبيح، هو تيجي غير décoration. وكيف ما قلت لكم البنات، خديت هاد diffuseur هذا، ريحته خطيرة خطيره، والثمن ديالو راه ما غاليش. المهم البنات، راه هادشي كامل اللي تنصور لكم راه les prix ديالهم raisonnables، ولكن vraiment هذا بحال راكي خديتيه من شي marque اللي تتكون غاليه، الريحة ديالو فنه فنه فنه. المهم البنات، خديت ثاني هذا. المهم هاد la commande كاملة على قبل ال séjour ديالي، قلت بحال هكا نبدل شي شوية style. خديت البنات هاد les penseurs هادو، خديت غير واحد. خديت هادي ديال. Les mouchoirs تتجي بهذا الشكل هذا، وراها tendance، تنشوف مؤخرا بزاف البنات ياخذوها، و vraiment عجباتني وخديتها، واخا جاتني صغيرة شويه. مهم حاولت انني نديباني بها. خديت هاد ال vase هذا اللي حمقني، un coup de cœur، vraiment la qualité ديالو واعره، وتيجي جا زوين بحال هكا في الحطه، تيبان زعما هماوي. المهم البنات، كيف ما قلت لكم عجبني بزاف بزاف. خديت البنات هاد ال bougie parfumée بحال هكا، تهي تجي الشكل ديالها زويون وانيق. خديت البنات من بعد هاد البوجي هاك، هادي راكم عارفين هادي tendance، مؤخرا ولاو بزاف، وهاد les couleurs ديالها اللي حمقوني وجاو ليا مع le thème ديال séjour. ان شاء الله في الاخر غنوريكم الشكل النهائي ديالو. خديت البنات هاد المخيده هادي، عرفتي ما نعاودش لكم شحال رطبه رطبه رطبه، و les couleurs ديالها تيحمقوا. هادي البنات كنت كومونديت منها جوج، جاتني غير وحده فيهم، ولكن la qualité ديالها زوينة بزاف. وخديت البنات حتى هادي، غير صغيرة بحال هكا، تجي زوينة في ال décoration، تجي حلوه. صافي البنات، المهم غادا نوريكم كيف ما قلت لكم الشكل النهائي ديالهم كاملين في الاخر ديال هاد la vidéo هادي. المهم البنات، خديت هاد المنطه هادي، رطبه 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 وسخيخنه البنات، عرفتي تجي دافيه، الا تغطيتي بها vraiment تدفي. صافي، هنا غنديرها décoration هنايا. المهم فاش نبغي نتغطى تتنفعني بحال هكا، وسخيخنه كيف ما قلت لكم، وحتى ال tissu ديالها رطيطب، تجي زوينة بزاف. المهم البنات، المخيده اللي قلت لكم وصلتني غير وحيده، ها هي عمرتها. شوفوا لي البنات la qualité، vraiment la qualité ديالها زوينه، عجباتني وجاتني مع le thème ديال séjour. هاد الطبيلات البنات كنت خديتهم مؤخرا، كنت خديتهم من واحد la page. المهم حتى تقولوا لي نتوما كيف جاوكم. وهنايا غنحاول انني نقاد la déco اللي خديتها جديدة من شيئين. البنات، هذاك البلاطو درتو غير ديال les bougies وديال بحال هكا les diffuseurs وداكشي، وهذاك ال vase مع هذوك الوريدات ديال القطن حمقني، جاني vraiment زوين. صافي البنات، وهنايا هادوك les faux livres درتهم هنا حدا التلفازه فوق ال meuble TV. البنات، هاد ال bougeoir هادي كنت خديتها من LC Waikiki، حمقاتني، حتى الشكل ديالها جا انيق. وهذيك la petite décoration اللي كنت خديت هي هادي. تتقولوا لي البنات كيف جاكم séjour ديالي من بعد هاد التغيير هذا اللي درت. ونسيت البنات ما شاركتش معكم ال tableau اللي خديته حتى هو مؤخرا، حتى تعطوني الراي ديالكم فيه. درت البنات هاد le thème هذا اللي تيجي بحال هكا شتوي دافئ. vraiment البنات، séjour ديالي دفا، ولات الجلسة فيه مريحه، تتحس بالاجواء الشتويه. انا تيحمقني هاد style هذا. صافي البنات، وهذا ما كان. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر. ونتمنى نتمنى نتمنى ان شاء الله يا ربي ما نطولش عليكم اكثر من هاد المرة هادي. وإلا كانوا تعجبكم بحال هاد الانواع ديال les vidéos، خليوها ليا في التعاليق، وما تنسونيش البنات من les j'aime باش هكا تشجعوني ونبقى نصور لكم اكثر واكثر. نخليكم دابا في امان الله، ونتلاقاو ان شاء الله مرة اخرى.